عليكم مشاهدين ديالي، تبارك الله عليكم. كي دوزتوا النهار ديالكم بخير وعلى خير، نتوما وليداتكم ورجالكم وحبابكم والديكم العزاز الغاليين. نتمنى الله تكونوا في احسن ظروف، تكونوا حسن وبخير وصحتكم مزيانه وصحتكم جيدة من عند الله سبحانه وتعالى. وشكرا بزاف على التعاليق ديالكم مزيونين، شكرا على الكومونتيرات اللي تخليهم مزيونين ولا الفيديوهات اللي كتكملوا لي. شكرا. ها ماما كتقصص الرجله، حيت هذه ماشي بقوله الرجله، جبتها البارح من السوق، كانت الوالدة تما مشيت عاونتها، كانت مريضه ما تقدرش تمشي بوحدها، ومشيت شريت جوج قباطي. اي والله ما شاء الله كتجي يا سلام مع السودانية مع الفلفل مع تعمل لها الربيع وتسومه وتكثر وتبخرها، كتجي غزاله تاكل عليها صبابعك. هذه خلاص عندنا الشلاضه الخاص والبصله، هانتم كتشوفوهم بغرت عينكم، والبربره هي كطيب، والجعده عندي كيتسلقوا باش نقصص نقطع شي بانيو ان شاء الله لماما ولنا، ونعدلوا هذاك الرجله ما شاء الله غزاله كتجي كتحمق. هانتم كتشوفوا ما شاء الله، والوالدة هانتم كتشوفوا مسكينه خدامه تقصص. تحية لكم خارج الوطن وداخل الوطن فيما كنتو خوتي المغاربة العزاز الغاليين ديالي اللي كيبغوا لي الخير واللي كيساعدوني ويدعموني ويكملوا الفيديو وكيسخسوا فيا ويسخسوا في الوالدة ديالي، يطول ربي العمر ديالهم وينجيهم من حاجة خايبة ومن شر الخلق ومن آفات الدنيا يا ربي. هما وليداتهم ما عزيز عليهم، والله يخلي لهم على صحتهم يا ربي، تعطيهم حسن الخاتمة وحنا وياهم الامة سيدنا محمد كفى اجمعين. شكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم على خوتي المغاربة بزاف فيما كانوا كيتعاملوا معايا كيدعموني. صراحة نتوما هما الحياة، نتوما هما كلشي، بلا بكم ما نطلعوش، بلا بكم ما نوصلوش. راكم ماشيين مع مريم اختكم، كتعاونوني كتكملوا الفيديو. تحية لكم كبيرة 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 بزاف بزاف، كنحماق عليكم. كاين الناس ديالي تلاقوني في الطريق، سلموا عليا اختي مريم التوك توك، شكرا بزاف. وتحية للناس ديال القناة، شكرا كيتعرضوا حتى هما كيسلموا عليا مساكن، يقولوا لي مريم على المباشر حسن تبارك الله عليك غزاله فنه ما شاء الله كتزيني غتزياني الله يحجبك من العين. شكرا اختي مريم ظريفة بزاف عليك كتضحك، الله يفتح لك الطريق في الضيق، الله يخليك صحتك. كنشكرهم من القلب الخالص وخلي لهم ديالهم، الله يعاونهم ويشبر فيهم. وكاين الله يرحم لهم مع الوالدين ماتوا باقيين بالروح، الله يخليهم. شكرا بزاف. انا اليوم قياله في الشرافات، ما نكذبش عليكم، البارح مع 9 خصني لا بدا نشارك معكم هذا الفيديو هذا ونشارك نبارطاجي معكم هذا الشيء، هاد الفتنة اللي كتوقع بحال هاد الكريسات، بحال هاد التعرض للبنات للرجال، الناس اللي كتعطل من الخدمة، الناس اللي كتكون مجا او عندها ظروف او تعطلت على ال transport او فاتها تاكسي او لا. المهم هنايا في الحومه ديالي في غدر دفله الحمد لله تحت الزاوية الشرفة، تحية الشرفة ديالي العزاز الغاليين، والله يخلي البركة في تنسب. وشكرا بزاف. غدر دفله حنا معروفين من الزاوية الشريف، معروفين بالشرفه ديالنا الحمد لله. شكرا. عمر هذا الدوار، عمر هذا الدوار ما وقعت فيه حاجة، عمر هذا الدوار ما اذانا حد فيه، عمر هذا الدشار ديالنا العزيز الغالي موالين الدشار ولا الحومه ولا الناس الدشار اذونا صراحة الله. هو مع 9 عشيت الوالدة، عطيت اللي قسم الله نيمه في الطبلة هي وخي كلاو اللي قسم الله، جمعت لهم الطبلة وتفرشت لهم بلاصتهم، خرجت مشى العمل ديالي. المهم مشى العمل او مشى فيما، المهم 9 الليل فيما مشاني الله سبحانه وتعالى، عندي شغالاتي. 3 تعرضوا لي مع الحمد العمري ديالي، تحية الناس العائلة هذاك العموم ديالي اللي هنا واقفين جالسين مغطيين وجههم جوج بالقباوب، مهبطين هيدا على وجههم القبيه، واحد وجهه معلي. امريم امريم، قلت له شكون انت يا اخي اللي تعيط على اسمي؟ قال لي كيفاش شكون انت؟ ما صحابلك ما كنعرفكش كنعرفك. ومن بعد قلت له انا في بلادي وفي بلاد بابا وجدي وخلقهم ربي انايا، ما عندكش الحق تعيط لي وانا ماشية في حالي الشغالات ديالي نص الليل هذه 9 الليل. واخا ما جاوبتهم، جاوبتو قلت له ديها في راسك العيل، سير اعطيني التحصار فين كنعرفك بعدو مني، ما تعيطوا لي ما كنعرفكمش، توقفوني في بلادي. خلاوني حتى هو تظلمت نتاحيت جهة القنطرة جهة الواد، هما يتبعوني تعرضوا لي واحد من هنا واحد من هنا واحد من لين. قال لي طلق الصاك طلق التليفون، شنو عندك تما؟ حنا كنضحكوا معاك ليلة فهمتي الشفرة بالفن. الحبايب دعموني وبارطاجيو هذا الفيديو، قسما بالله العالي العظيم الا المرارة ديالي كانت عتوقف وتخلع، ماشي عالي لون العالم ولا شنو هي اللي يقولوا لهم ولاد الجعيدي، باباهم اللي عيطوا له ولاد الجعيدي في طنجه ساكن في الحومه الشوك هنايا، خالتهم اللي يجيو عند خالتهم تخلا منا ومنهم. جنوني يا العزاز ديالي، 1000 درهم اللي خسرت على راسي في الطبيب. راني بارطاجيت معكم الفيديو في التيك توك، دخلوا التيك توك وتشوفوا الفيديو اللي انا مفسيرو مع راني انا في الطبيب كندوز في المستعجلات direct مستعجلات، فيضا حاشاكم ما وقفت لي شي الدم طرطقت لي، ما فهمتش داك الشيء، ديك الخلعة هود لي داك الشيء بقى هواد راسو. عباد الله واش الظلم في الدنيا، وراه كاين القانون وكاين المخزن. وتحية للجدرميه الملوسه، تحية ليهم كبيرة كبيرة من عند اختهم مريم، وقفوا معايا ساعدوني. صراحة ها الله يطول عمر سيدنا ويطول في عمره ويشافيه ويعافيه. وقفوا معايا بزاف الوالدة ودعموني مساكن وساعدوني اليوم، ما خلاو ما عملوا معايا، جابوا لي الغدا مساكن، جابوا لي شني تاكل شني، جابوا لي خصني نشرب، جابوا لي قرعه الماء. مساكن الصراحة الدواء في يدي، مي كاد الدواء قوست الوراقي الروينه. وخوتي المخزن هو الحمية ديالنا، هو الحياة، هو كل شيء. تحية ليه كبيرة. واش انا باقي نقطع عز ديال ولاد الجعايدي يجيو ندوه دراسة يكريسوني في بلاد بابا وجدي لانجره حدا البلاد الشرفة وبلاد الامان وبلاد بلادنا هي كتسمى معروفة عند الساعة عادي، والبادي كيعرف بلادنا tranquille وهانيه. ولاد الحلاق وولد البشير بنت الدار. واش هذا المنكر عباد الله؟ واش هذا المنكر؟ ومرته والدماء الدوايات. ها انتم اخوتي العزاز نوريكم الدواء والطبيب باش ما تقولوش مريم اختكم كتكذب عليكم. خليكم معايا تابعوا الفيديو والله العظيم. ها عارفين لقيتوا الوالدة هذيك الدواء سيرتو هنايا. ها بلاتي نشوف يا ربي العزيز نزلتو في شي قنت. لا بلاتي عندي على برا. لا ها هو الحبايب ديالي، خليكم معايا. لا يا مامي هكا الحبيبة ديالي. ها انتم، ها هو، ها الدواء، ها الاولي، ها انتم، ها الاولي، ها انتم العزيز ديالي، ها الثاني، ها الثاني، ها انتم، ها الثاني، ها الثاني، ها الثالث، ها الثالث الحبايب ديالي. ها الدكتور اللي قوت عنده في ارجوش نيشان في ها انتم، ها انتم نيشان clinique تنجيس ولا شني باباها اسمها. هاي شني اخرى الوراق ديال الطبيب. ها هزوني ارجوش نيشان. ها باش ما تبقوش كنكذبها، حرام عليا واش نكذب على المخوتين المشاهدين المتتبعين ديالي ولا نكذب على العزاز ديالي باش ما تقولوش مريم كدير ال buzz ولا دير شي حاجة. ها حاشاني لا. ها الورقة ديال الدواء، ورقة ديال الطبيب. ها انتم، ها شفتوا، ها النمرة الدكتور. ها فوقاش نرجع لعندو قال لي حتى يفوت العيد ان شاء الله. حاشاكم ما بقاش، ما وقفتليش الدم من كثرة الخلعة، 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 ما وقفتليش الحبايب الدم هودت لي، بقات هواده بالخلعه بالخلعه بالخلعه. انتوما ها العزاز قصتي يما هاد الرجله كيقول لها ماشي البقوله الرجله ما شاء الله. ها الخيار هادي غنعدل الشلاضه للوالده ديالي، ما خلاونا العزاز نعملوا لا غدا لا يدك يما مسكينه قيله بالا معايا وانا عند الجدرميه وطلعت من اللوسه علمت القايد، علمت تحية المقدم والقايد ديالنا الله يعمر الشجرة ديالهم. عاد صيفطونا عند الجدرميه عملت المحضر. طب ان شاء الله غدا في الصباح مع الوحدة هيداك جوج يقلبوا عليهم يشوفوهم فين كاينين باش يدوهم. تحية لكم العزاز الغاليين بزاف كبيرة كبيرة من عند اختكم مريم وكنموت فيكم. تحية لكم العزاز ديالي كتوقفوا معايا كتدعموني تتساعدوني. واش انا ديال تكرفيس، واش انا ديال تماره عباد الله، ما حالتي مع الظروف ديالي، ما حالتنا مع المحكمة مع عمي العدو، ونزيد عاوتاني هاد المشاكل هادو. حرام عليا الا زعما هاد الشيء راه حرام، حرام هاد الظلم هذا. الشفاره والكريساج ما خصهمش يكونوا في هاد الارض السعيدة، راه حرام. المخزن ما يبغيش وسيدنا ما يبغيش هاد الشيء، راه ظلم على الانسان يتعرضوا له يدوا له حوايجو، حرام عباد الله. ماشي بنادم يخدم على راسو يمشي يسعى ما يعيبالو حد، يمشي يقطع الحجار، يمشي يدبر راسو، المهم الله يعاونو. ما يتعرضش للناس، ما يديش الحاجة الناس، ما يتكرفش على بنات الناس او على رجال الناس. تحية لكم العزاز الغاليين بزاف من عند اختكم مريم، وشكرا بزاف للتعاليق ديالكم زوينين، شكرا للتوقف ديالكم اللي كتوقفوا معايا، الله يرحمكم الوالدين. كتسخسوني على ما راه شوية دابا الحمد لله الحال احسن ما اخر. وشكرا بزاف العزاز الغاليين ديالي فيما كنتو خارج الوطن وداخل الوطن، كنموت فيكم. يما اجي حبيبه هضري مع المشاهدين شوية وقول لهم شنو كايناش، اشرح لهم العزيزاج. والله العظيم ما كليت، مرضت بزاف ما نكذبش عليكم، مرضت بزاف وعييت، وهاد الظلم هذا ما كيعجبنيش، وهاد التشفرات ما كتعجبنيش، وهاد القماره بحال هاد النوع خصهم ينقرضوا ما يبقاوش في البلاد والمخزن يديهم يترباو. تحية للجدرميه ملوسه بزاف بزاف، كنشكرهم من القلب، وقفوا معايا وعزيت عليهم بزاف وبكيت وحيحت نتفت جنابي، ما بغيتش الحقره. واش انا حدا الدار ديالنا نتحقر قرية ما حدا الدار بابا وجدي؟ حاشاني الله. وحش حنا مسلمين ومغاربه، هذا يوقف معنا. تشفرات ما كايناش في البلاد، خصها تحيد. هاكا ماما العزيزة هضر مع الناس ديالك. تحية ليهم. السلام عليكم المشاهدين، لاباس عليكم؟ نتوما مزيانين؟ الوليدات كلشي مزيان، العائلة، الخويتات، الوالدين، واللي عطى الله هو هذا الحبايب. العائلة مسكينه خرجت ماشي الشغل ديالها، وهما يتعرضوا لها من وادراس، حيداتهم الدولة وجاو سكنوا هنا. جوج اللي طلعوا من طنجه عند خالتهم وجدهم، وواحد هنا تعرضوا لها بثلاثة بهم. اجي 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 لي مشاش عندكم، سخر ربي كتبلغت حدا الشانطي، ها فيسعرضوا لها في وتبعوها. هي وصلت حدا الشانطي وما تبع فيها ربي مع ربي الحبيب، ديك الخلعة وديك التجنينه، زود لاقله واحد من هنا واحد من هنا واحد من هنا باش يدوا لها التليفون. مع ربي فلتت، جات تاكسي ركبت مشات، من ديك الساعة والعائلة معدومة. دابا مشات للطبيب تقويزه والبلعه الدواء والعائلة ولا وقفت، ولا وقفت. ديك النهار تعرضوا لها باش يدوا لها التليفون، لو ما يدوك ماشي اللي تعرضوا عليها، دخلوا على الراجل ديال الناس مسكين، واحد داولو الموطور. واحد دخلوا عليه مسكين من الداخلية خدام هنا طحنوه جا المخزن، وواحد صعب. هيدا قالوا لي الجدرميه ديك قبيلة مساكن داو له الفلوس هافي مسكين، واحد تعرضوا له هافي، والموجود الله وشفى عز رسول الله. حنا هذا الشيء هذا ماشي في بلادنا، في الباب الزنقة، في الباب الدار. الظلم هذا الظلم. العائلة سايبه وهي مريضه. المشاهدين الله يجازيكم بخير، عملوها لها في هذه القناة. بارطاجيوها بارطاجيوها بارطاجيوها، الله يرحم لكم الوالدين باش يتربوا هذا القوم، والله ينصركم، والله يفاجئها عليكم، والله يصدق قولنا مع الله، والله يبارك في العمر تاعنا، والله يشافينا، والله يجعل البركة فيكم، والله يجعل البركة محمد السادس. الله تعالى وبركة يعاوننا ويعاونكم. اللهم العظام. الناس تخدم على راسها، هذا يخرجوا يقطعوا الطريق بالناس ويدخلوا على الناس من الديور ديالهم. السايبه الرجله انت تشوف جابتها مسكينه البارح، جبناها من السوق، انا عيانه ما فيا تيسير، مريضه انت على قوتي عدمه. ودابا نقول بركة لك عطا الله بالسلامة، قلنا عهانيه. الله مالك الحمد يا ربي على ملة الاسلام وكفى بنعمته، لا اله الا الله محمد رسول الله. الظلم ما يبغي حتى واحد. لازم تقلب على العيش وهذا يقلب على الكريسات. الله الحبيبة هو هذا الحبيب. وشكرا العزاز ديالي، هذا الشيء اللي خبعناش عليكم حتى حاجة، شاركنا معكم الكبيرة والصغيرة، اي حاجة تنحطوها ان شاء الله في اليوتيوب كنشاركوها معكم، فيديوهات كاملين، سواء مشكلين، سواء تحكانين، سواء بكيانين، سواء واكلين شي حاجة على قد الحال، سواء الحمد لله وشكرا مصابغه الهنا والصحة والسلامة. ما خصناش يصدعينا ونهربوا من صدعينا، ونهربوا من صدعي ما يتعرضوا لي وما كنبغيش نمشي لعند المخزن، عييت ما يادوني وما كنبغيش نمشي، كنقول دابا بنادم يفيق من القلبه، دابا يبعدوا مني. دائما كنقول لهم عليك الشيطان، دابا ما حصلتهم قدتهم ميزتهم عرفتهم، دابا الله نتبعهم بالقانون، مسطرة والقانون كاين الحمد لله في البلاد. انا ماشي ما عندي عائلة، ما عندي اصل، حشومه كاع، انا معروفة وبنت البلاد وبنت الحومه، وما خصهم يتعرضوا لا اللي معروف ولا اللي ماشي معروف. كاع الناس اللي جايزة في شي طريق خلوها جايزة على خطره، خدامه لا يمشي عليها التاكسي، يمشي عليها الطرمبيه، تعطل الظروف الله يحسن العون. واش اللي تعطل في الخلا او حكمت عليه الظروف نتعرضوا له نديروا حوايجو، ماشي حق. ايما ما يمكنش هادشي هذا، والقانون لا يحمي المغفل، القانون ما يبغيش هادشي هذا، والمخزن ما يبغيش هادشي هذا. ربي ما قالناش هيدا ياك، وانا دائما حنا يمشي يقش غير ولد ديالو حشومه كاع والله. بارطاجيو هذا الفيديو اخوتي العزاز، تحية لكم كبيرة. راني عملت واحد قبيلة في توك توك صغير ضد الطبيب وضد اليوتيوب. في التوك توك ملي كنت في ملوسه صورت، وملي كنت عند جدرميه صورت غير في توك توك صغير. نتمنى لكم الخير والسعادة انتم وليداتكم والحباب ديالكم وعائلتكم كاملة، والله يسهل على كل مسلم اللي شاد شي طريق مزيانه الله يفتحها في وجهه، واللي شاد عيانه شنو نقول لكم الله يبعدوا علينا قد ما بعدت السماء على الارض. هادشي راه كيطلع في الراس هاد الساعة، الضغوطات هادو ما كيعجبونيش وما كنحملهمش صراحة الله، والله ماشي واقعي هادشي صراحة الله. البربه عندي كتسلق كطيب في الكوكوت هي والجعيده، ونتمناو الخير والسعادة لكل واحد اللي كيدق في شي باب الله يفتحها في وجهه، اللي كيعيط على الله الله يفتح له الطريق في الضيق كامل كبير او صغير، لا يحشم شي واحد لا بين يده ولا بين خلقه. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، شكرا على التعاليق المزيونين بحال وجهكم الغالي، الله يرحمكم الوالدين كاع اللي كيوقف مع اختو مريم كيكمل الفيديو كيساعدني باش نشارك اليوتيوب القناة ديالي في يوتيوب مع باش نشاركها مع ايها الناس باش نتواصل ان شاء الله نوصل. دعموني وتبارطاجيو وتقولوا لي ابونيات وتكملوا الفيديو الفرجة باش عاود نوصل. شكرا بزاف العزاز ديالي الحبايب الغاليين اللي خدتكم عليا الصراحة، نتوما هما الحياة ديالي، نتوما عائلتي، نتوما كلشي فيكم المشاهدين ديالي العزاز الفنين الغزلان. شكرا بزاف، تهلاو لي فراسكم. فيديو اخر vlog اخر ان شاء الله نتلاقاو في شي ساعة محسن. كنتمنى لكم التوفيق يا ربي تسهل عليكم، وشكرا. وخلوا شي كلام مزيون تما، شي تعاليق مزيونين بحال وجهكم الغالي. وكنشكركم الحيوت، دعوا لي بالشفاء انا والوالدة، وشكرا الله يحفظكم من يديكم. ونشوف هاد المجرمين شنو غنعدل معاهم حتى الاخر، نتابعهم باش ما قليل الجدرميه شنو غتعمل راه غنعملوا معاهم، نتابعهم في المحكمة، نتابعهم فيما بغاو، نتواجه معاهم هنا في الشرافات باش نجيبهم ونتواجه معاهم يكون خير ان شاء الله، باش ما كنرد على العزاز الغاليين. vlog اخر، فيديو اخر ان شاء الله. bye bye، بسلامه عليكم، الله يشافينا ويشافيكم.